أهلا بيكم يا أصدقائي في السلسلة الجديدة الشطرنج الخالد. وإذا أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك، وتذكر شعار هذه القناة: الدراسة العميقة مع المتعة المؤكدة. سلسلة الشطرنج الخالد فيديو رقم 97، وده الفيديو رقم 24 تحت عنوان تضحيات الشطرنج الخالدة. وهنكمل رحلتنا مع بطل العالم أناتولي كاربوف في الجزء الثاني، وهنبدأ بالإهداءات لأني قلت في الفيديو السابق وكاربوف لعب نقلة ربما تعتبر من أغرب نقلات التكوينات، وإذا وصلت لهذه النقلة وكتبتها في أحد مداخلاتك فإن أول 5 هيوصلوا للنقلة الصحيحة هيكون لهم إهداء في الفيديو القادم. ودلوقتي إيه هي نقلة كاربوف؟ كاربوف لعب النقلة الغير معقولة نايت F6. الإهداء الأول لمحمود نورسي، والإهداء الثاني لمنير محمد، والإهداء الثالث للأستاذ محمود طه، ورقم 4 هو الصديق اللي كاتب اسمه تحت كلاش اون كلانس. والحقيقة جاب النقلة وجاب التفريعة الرئيسية، وده ربما أكتر من المطلوب. ورقم 5 والأخير هو عبد الله عيسى الكاس. التضحية الأولى في هذا الفيديو وهي رقم 3. كاربوف بيلعب بالأسود أمام الجراند ماستر الهولندي الشهير جون ديمان في مونتريال 79. وهنتذكر قول أناتولي كاربوف: لاعبي الشطرنج الأوائل العظماء بما في ذلك أبطال العالم وصلوا إلى أقصى أداء بدون مدربين دائمين. يلا نشوف تضحية كاربوف. في الموقف ده كاربوف بيلعب بالأسود، وآخر نقلة روك بي 8 بيصوب على فيل الفيونكة، وتيمان رد نايت دي 1 بيدعم حماية الفيل. لكن النقلة دي لها عيب خطير، وهي وجود الحصان على الصف الأخير، وده بيمنع التواصل بين الوزير وباقي القطع في جناح الملك. ومثل هذه العيوب البسيطة لا يغفلها أبدا أناتولي كاربوف، وبدأ الألعاب النارية بنقلة غير متوقعة. يا ترى إيه هي؟ كاربوف بدأ بالتضحية الهائلة نايت تيكس H2. بيضحي الحصان في بيدق وفي نفس الوقت طالب الرخ، لكن هذا الحصان مؤمن لأن بعد كينج H2 الأسود بيكمل ببساطة كوين H4 تشيك، معتمدا على ان بيدق الجي 3 مربوط بالفيل على الملك. وبعد كينج جي 2 كوين H3 تشيك كينج جي 1 بيقوم الاسود بتضحية اخرى ببيشوب تيكس جي 3، وبيتخلص من البيادق لطاء الملك اف جي 3 كوين جي 3 تشيك كينج اتش 1. وهنا الاسود بينهي الدور بروك اي 4 طالب روك اتش 4 تشيك ميت، والاسود بيفوز في كل التفريعات. مثلا لو الابيض حاول يدافع بروك اف 4 وبيغلق الصف، الاسود بيفوز ايضا ببيشوب اتش 3 طالب كوين جي 2 تشيك، والدفاع الوحيد هو بيشوب اف 1. لكن هنا الاسود بيفوز فورا ببيشوب تيكس اف 1، ولو الرخ اخد الفيل بيخلو الصف امام الاسود وبيلعب روك اتش 4 تشيك ميت. لاحظ هنا ان وجود الحصان على المربع دي 1 منع الوزير من التواصل مع مربع اف 1، ولذلك الاسود بيفوز. اذا اخذ الحصان لا يصلح، ولذلك تيمان كمل بسي 5 بيحاول يبعد الفيل عن هذا الوتر. لاحظ ايضا ان البيدق لو اخذ الفيل بيهدد ايضا الوزير، ويبدو ان دفاع الابيض ناجح. لكن كاربوف كان بيرى بنظرة اعمق، كان محضر مفاجأة. يا ترى ايه هي؟ كاربوف كمل بكل بساطة نايت تيكس اف 1، وبيترك التهديد الخطير للابيض باخذ الفيل مع تهديد الوزير، وده بيدي الابيض فرصة لكي يفوز بالحصان. ولذلك تيمان لعب متعجبا سي تيكس دي 6 طالب الوزير وطالب الحصان، وبيتهيأ للفوز المادي. لكن هنا جاءت نقلة الدور اللي قلبت كل الموازين، وانا بقعد اول 5 يصلوا للنقلة المطلوبة باهداء في الفيديو القادم. يا ترى ايه هي نقلة كاربوف؟ كاربوف لعب النقلة المختبئة نايت جي 3، بيترك الوزير وبيفوز ببيدق، لكن في نفس الوقت بيهدد بأخذ الفيل بشوكة للوزير والملك.
وبيخرج الاسود فائزا ماديا. وبعد الدور تيمان قال ان هو فوجئ بهذه النقلة على الرقعة. على اي حال تيمان لا يستطيع اخذ الوزير حاليا، وكمل اف تيكس جي 3 كوين تيكس دي 6، واصبح متفوق ماديا برخ وثلاث بيادق امام قطعتين. لكن الاهم انه في وضع هجومي، وتهديده المباشر هو الاخذ على المربع جي 3 بتشيك. وتيمان كمل كينج اف 2 بيحمي البيدق كوين اتش 6 بالتهديد بمواصلة الهجوم بكوين اتش 2 تشيك. لاحظ ايضا ان هذه النقلة بتشل حركة الحصان والوزير اللي بيظلوا حاميين البيدق المهم على المربع اي 3، لان الاسود طالبه بقطعتين الوزير والرخ. ولذلك تيمان كمل بيشوب دي 4 وبيكثف الحماية على البيدق الهام. لكن من هنا كاربوف بيفوز في كل التفريعات وكمل كوين اتش 2. والكش دي هتبدأ رحلة للملك من جناح الملك الى جناح الوزير، حيث سيتلقى كش مات بطريقة ايضا بارعة. ويلا نشوف باقي الدور. كينج اي 1 كوين جي 3 تشيك كينج دي 2 كوين جي 2 بيربط الفيل وبيهدد بيشوب جي 4 او بيشوب اي 6 ويكثف الضغط عليه. وتيمان لعب نايت بي 2، وبعد بيشوب اي 6 طالب يفوز بالفيل نايت دي 4 بيشوب تيكس دي 4 كينج دي 4. وهنا تيمان لعب احد النقلات القوية روك بي دي 8، نقلة ماكرة بيهدد روك تيكس دي 4 تشيك. واذا الابيض اخذ بالبيدق بيفتح العمود امام الرخ اللي بيفوز بالفيل، بينما لو اخذ بالملك بيترك حماية الفيل والاسود بياخده بالوزير. ولذلك الفيل لازم يبتعد ولعب بيشوب اف 1 كوين اي 4 تشيك كينج سي 3. وهنا ايضا نقلة من النقلات القوية سي 5، وفائدة هذه النقلة هتظهر حالا، لان بعد بيشوب تيك سي 5 تم فتح العمود امام الرخ وكذلك الصف امام الوزير، وفي نفس الوقت وضع الفيل والملك والوزير على نفس العمود. وكاربوف استغل هذه الميزة استغلال بارع، وكانت مفتاح السر في الفوز. ولعب اولا كوين سي 6 طالب الفيل المربوط على الملك، والملك لازم يتحرك، ولعب كينج بي 3 وجاء باقدامه على احد الاعمدة المفتوحة. والاسود كمل روك بي 8 تشيك. وبكده الاسود بدأ احد المناورات الشهيرة اللي بنسميها مناورة اصطياد الملك. الملك بالطبع لا يستطيع الذهاب للعمود سي والا هيخسر الفيل، ولذلك لعب كينج اي 3. والرخ الاخرى اشتركت في اللعب، والاسود كمل بروك اي 5 وبيكثف الضغط على الفيل. ولو الفيل تراجع بيترك الصف خاليا امام الرخ اللي بيصل اليه بتشيك ميت. ولذلك الفيل مجبر على الذهاب للمربع بي 4 لمنع روك اي 5 تشيك ميت. وكاربوف بيضيق الخناق نقلة بعد نقلة ولعب كوين بي 6 وبيكثف الضغط على الفيل بالوزير والرخ. لكن هذه النقلة لها ايضا فائدة اخرى هنراها بعد قليل. على اي حال الابيض لعب اجباريا روك بي 1 وبيحمي الفيل. وهنا ظهر الغرض الاساسي من هذه النقلة، لان كاربوف كمل كوين اي 5 تشيك. والملك لو ذهب للعمود بي الاسود هيفوز بالفيل وهيفوز بالدور. ولذلك تيمان كمل بيشوب تيكس اي 5 وتلقى التشيك ميت بروك اي 5 تشيك ميت. والحقيقة تكوينة رائعة من كاربوف بتثبت جدارة كاربوف في حمل لقب بطل العالم. التضحية رقم 4 لعبها كاربوف وهو في مقتبل شبابه امام الروسي يوفجيني في موسكو 68. وهنتذكر قول اناتولي كاربوف: احب البدء بالنقلة اي 4 جدا جدا، ورغم ذلك نتائجي افضل كثيرا بالنقلة دي 4. كاربوف بالابيض وله النقلة ومهدد بخسارة قطعة بعد كوين اي 1 تشيك كينج دي 2 كوين تيكس دي 4 تشيك. الاسود فاز بقطعة وزود من فوزه المادي وفي طريقه للفوز. ولذلك كاربوف لعب النقلة الدفاعية نايت اي 2. ودلوقتي كوين اي 1 تشيك اصبحت نقلة سيئة، لان الابيض هيلعب كينج دي 2 والرخ طالب الوزير وليس لديه غير مربع وحيد، والاسود هيعاني من مشكلات كثيرة. ولذلك يوفجيني لعب كوين سي 5. ودلوقتي كاربوف له المبادرة ونقطة قوته هو وجود الرخ والوزير على العمود اتش مهاجما الملك الاسود.
ولذلك كربوف كمل بجي 4 طالب ابتعاد الحصان واخلاء العمود جي، والنقلة الوحيدة هي نايت اف 6 والحصان حامل بيدق. لكن كربوف كمل في هجومه بالنقلة جي 5 طالب الحصان مرة اخرى وبيجبره على الابتعاد عن حماية البيدق اتش 7، والنقلة الوحيدة مرة اخرى هي نايت اتش 4. وهنا كربوف بدأ الالعاب النارية ولعب روك تيكس اتش 5 وبيهدد بكوين اتش 7 تشيك وتشيك ميت، ولذلك الاسود كمل جي تيكس اتش 5 وكربوف واصل هجومه بروك اتش 1 بيهدد باخذ البيدق واخلاء العمود امام الوزير والرخ. لاحظ ان قطع الاسود بعيدة عن حماية جناح الملك، ولذلك لا يوجد غير الوزير، والاسود كمل كوين اي 3 تشيك بكشر الملك وطالب الحصان. لكن بعد كينج بي 1 الاسود لا يستطيع اخذ الحصان لان كربوف هيفوز فورا بكوين تيكس اتش 5 وبدأ الاتش 7 لا يمكن حمايته، والابيض هيفوز في كل التفريعات. لاحظ ان الحصان لا يستطيع التحرك والا هيترك بيدق الاف 7 بدون حماية، والابيض هيلعب كوين اتش 7 تشيك كوين اف 7 تشيك ميت، ولذلك الوزير لا يستطيع اخذ الحصان، ولذلك كمل كوين تيكس اف 3 بيحمي بيدق الاف 7 وبيحرر الحصان عشان يحمي المربع الهام اتش 8. وكربوف كمل في هجومه بروك تيكس اتش 5 طالب ياخد عن مربع اتش 7 وكوين اتش 8 تشيك ميت، ولذلك الاسود الدفاع الوحيد هو لاعب اي 6 وبيفتح مربع هروب للملك وكذلك بيغلق الوتر امام الفيل. ولكن هنا كربوف كمل هجومه بنقلة مدمرة، يا ترى ايه هي؟ كربوف كمل بالنقلة المدمرة جي 6. البدء بيشترك في الهجوم والابيض له اكتر من تهديد، ابسطهم كوين اتش 7 تشيك كينج اف 8 جي 7 تشيك ويرقي ويفوز. لكن على اي حال البدء ممكن يتاخد باكتر من قطعة، لكن لو اخذ ببدء الاتش هيخلي العمود امام الوزير والابيض هيكمل كوين اتش 8 تشيك ميت. ولو اخذ ببدء الاف الابيض هيفوز ايضا بكوين اتش 7 تشيك كينج اف 8 كوين اتش 8 تشيك، والملك لازم يتحرك ويترك الرخ لمصيره المحتوم وبعد كينج اي 7. لكن الابيض ما بياخدش الرخ فورا لان حصانه مطلوب، ولذلك بيلعب اولا روك اتش 7 تشيك نايت اف 7 روك تيكس اف 7 تشيك كوين اف 7، وهنا كربوف بيفوز بعد كوين تيكس اي 8 تشيك واصبح له قطعة امام بدائين وهيفوز ايضا باكتر من بيدق. لاحظ ايضا ان الاسود لو كمل بكوين اف 1 تشيك على اساس هجوم مزدوج على الملك والحصان، الابيض عنده الدفاع البسيط نايت سي 1 والابيض متفوق ماديا وفي طريقه للفوز، ولذلك الاسود ما يقدرش ياخد ايضا ببدء الاف، ولذلك لعب نايت تيكس جي 6 والحصان ما زال بيأمن المربع الهام اتش 8. وكربوف كمل في طريقه بكوين اتش 7 تشيك كينج اف 8 لا يستطيع لعب النقلة الفائزة كوين اتش 8 تشيك لوجود الحصان، ولكن كربوف كان عنده مفاجأة مدوية، يا ترى ايه هي؟ كربوف لعب نقلة الدور روك اف 5 ودي النقلة الفائزة اللي حلت كل مشاكل الابيض، وكربوف بعدها بيفوز في كل التفريعات. الابيض تهديد المباشر بالاخذ على المربع اف 7 بتشيك ميت وكذلك بيهدد الوزير، والاسود لا يستطيع اخذ الرخ بالبيدق لان بعد اي تيكس اف 7 بيفتح الوتر امام الفيل والابيض بيكمل كوين اف 7 تشيك ميت. بينما لو اخذ بالوزير الابيض هيلعب ببساطة اي تيكس اف 5، ورغم ان الابيض اصبح متفوق ماديا الا ان لديه الكثير من التهديدات. الحصان مهدد ولابد ان يغادر، والابيض بيلعب كوين اتش 8 بسلام ويفوز بالرخ. بينما لو اخذ باي تيكس اف 5 بيفتح مرة اخرى الوتر امام الفيل والابيض بياخد على المربع اف 7 بتشيك ميت، ولذلك الاسود دافع يائسا بكوين تيكس بي 3 تشيك اي تيكس بي 3 اي تيكس اف 5، وبكده اصبح الوزير امام قطعتين وبدائين والاسود ممكن يصمد، لكن اضطر للتسليم بعد نايت اف 4. والحصان لابد من مغادرته والابيض هيكمل كوين اتش 8 تشيك ويفوز بالرخ. بينما لو الاسود لعب روك جي 8
وبيقترب بالرخ من الملك. بيكمل الدور كوين اتش 6 تشيك، كينج اي 8، نايت تيكس جي 6، اف تيكس جي 6، كوين جي 6 تشيك، كينج اي 7، كوين جي 5 تشيك، كينج اي 8، اي تيكس اف 5. والابيض متفوق ماديا، وكذلك لديه بدء سالك قريب من مربع الترقية وهيفوز في كل التفريعات، ولذلك في الموقف ده الاسود سلم. وبعد ما شاهدنا الجزء الثاني من تضحيات كربوف، الى اللقاء في الفيديو القادم مع الجزء الثالث، فالى ذلك الحين اتمنى لكم اوقاتا سعيدة. واذا اعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل اعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.